اهلا بيكم في قناتي. انا صفاء علي والنهارده هنعمل رز مكسيكي. انا بعتبر الوصفه دي من اكلات الطوارئ لانه بيتعمل بسرعه وطعمه حلو جدا. معظم مكوناته متوفره في كل بيت، وكمان ممكن يكون طبق جانبي في العزومات، وكل اللي هيدوقه هيعجبه جدا. يلا نشوف هنعمل وصفتنا النهارده ازاي. في حله على النار هحط معلقه سمنه كبيره، وهحط عليهم معلقتين زيت كبار. هنزل عليهم بشرايح سوسيس او هوت دوج. ده سوسيس دجاج. انا هقلبه لحد ما ياخد لون ويستوي. خلي بالكم ممكن تحطوا بدل السوسيس او الهوت دوج ممكن شرايح صدور دجاج، برضو ينفع جدا. بعد ما بيتحمر بشيله من الحله، وهنزل ببصل متقطع جوانح رفيعه. دي بصلايه كبيره. هقلبها لحد ما تدبل وتاخد لون اصفر فاتح. هحط عليها شويه جزر مكعبات، دي كانت نص جزرية عندي فانا حطيتها، ممكن طبعا تحطوا اكتر. في الوقت ده انا بسخن شويه ميه قد عيار الرز اللي انا هحطه. انا حاطه 4 اكواب ميه علشان نوع الرز اللي هستخدمه المره دي بيحتاج كوبين من الميه لكل كوبايه رز. بحط على الميه دي مرق الدجاج. لو عندكم شوربه لحمه او فراخ ممكن تستعيضوا عن المرحله دي خالص وتستخدموا شوربه اللحمه او الفراخ. كل كوبايتين ميه بتاخد تقريبا مكعب مرق الدجاج او كيس مرق الدجاج. بعد ما البصله بتاخد لون ذهبي بحط عليها 3 فصوص ثوم مفرومين، حوالي يعني معلقه ثوم صغيره مليانه، وهقلبها مع البصل لحد ما ريحه الثوم تطلع. هنزل بمعلقه كبيره مليانه من صلصه الطماطم المركزه، وهقلب الصلصه مع البصله كويس. انا عاوزه احمص الصلصه شويه كده علشان ده بيديها طعم حلو وبيضيع طعم المواد الحافظه. وهضيف حبه طماطم كبيره متقشره ومتقطعه صغير، وهقلبها كويس. تقدروا تزودوا الطماطم عن كده. هغطي الحله وهوطي النار لحد ما يتسبك الخليط كله، وده بياخد حوالي من 3 ل 4 دقايق. بعد كده بتكون الصلصه زي ما انتم شايفين كده تقيله، وريحه التحميص بتبقى حلوه قوي. بقلبها شويه كده، وبعدين بضيف فلفل الوان وفلفل حامي. انا حطيت فلفل احمر وفلفل اخضر حامي، وبقلبهم حوالي دقيقتين. بعد كده هحط نص معلقه زعتر صغيره، ونص معلقه كمون صغيره، ومعلقه صغيره مليانه من البابريكا. وكمان عندي هنا قرون فلفل حامي انا بفركها كده على الصلصه، ودي اختياري. هحط شويه ملح علشان نتبل الخضار والطماطم، وخلي بالكم ما تكتروش علشان المرقه فيها ملح، يعني هنحط حوالي نص معلقه صغيره من الملح. بقلب بقى كل المكونات دي مع بعض علشان التوابل تتحمص كمان مع الخليط. لو حسيت ان التوابل هتتحرق ولا حاجه برش رشه ميه صغيره كده زي ما انا بعمل. ده بيعمل دي جليز للتوابل، وكمان بيمنع اي حرق ممكن يحصل للتوابل، بل بالعكس بتبقى متحمصه وريحتها حلوه. بعد كده بنزل بكوبايتين من الرز البسمتي المغسول. النوع اللي انا مستخدماه ده نوع بياخد ميه زياده، طبعا بتحطوا مقدار الميه حسب نوع الرز اللي عندكم. بقلب بقى الرز تقليبه كده مع باقي المكونات، وزي ما انتم شايفين الرز لونه تحفه. بعد كده برجع السوسيس للحله، وهبقي شويه كده للتزيين على الوش، بس بصراحه لو مش هصور مش هعمل كده. هقلب كل المكونات لمده دقيقه، وبعد كده بضيف المرقه السخنه اللي انا جهزتها، وبعدين بقلب الرز تقليبه كده وبغطيه وبسيبه يغلي على نار عاليه في الاول. بعد ما الرز بيغلي كويس جدا بوطي النار على الاخر، وبسيبه لحد ما يكمل سواه. ده شكل الرز بعد ما استوى، ما شاء الله مستوي ومفلفل وريحته حلوه جدا. بغرف بقى الرز، وبجد ما شاء الله شكله تحفه. حطيت بقى باقي السوسيس على الوش اللي انا خليته على جنب، وبزين بالكزبره الخضراء، وبقى ما شاء الله زي الفل. الطعم ما شاء الله حكايه، حاجه كده بجد تحفه. وخصوصا الناس اللي بتحب الحاجات المشطشطه بقى هيعجبهم قوي. جربوه بجد هيعجبكم جدا. وبكده انتهت وصفتي النهارده، اتمنى انها تعجبكم وتجربوها. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وتعليق اسفل الفيديو. الى اللقاء في الوصفه الجايه. دمتم في حفظ الله.